السلام عليكم اخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير والاحوال طيبة. اليوم جيت نشارك معكم هذا ال manteau هذا اللي بالثوب ديال الكاشمير. الثوب ديالو شي حاجة مزيانه، ثوب شتوي والموديل كيجي غزال في اللبسه ديالو. شوفوا معايا كيفاش كيجي هابط حتى لتحت بالصديفات على شكل ديال القليب. الكميمات فيهم لاستيك، les strass من جنب بحال الجيب، وفيه السير. المهم هذا هو الشكل ديال ال manteau. عندي فيه عده الوان، ال marron، الكراميل، ال gris، ال beige، وصديفات في الاسود. بالنسبة للمقاسات كاين عندي ال XL، L، ال M، وتوصيل لجميع مدن المغرب. اللي خصها شي حاجة تواصل معايا عبر الخاص. انا غادي نخلي لكم النمرة اسفل الفيديو 07 11 44 40 70. وكنديروا حتى البيع بالجملة والتقسيط في جميع الموديلات اللي متوفرين عندي في المحل. بالنسبة للمحل فين جا، في مدينة سلاحي والذهب، شارع النصر. اللي خصاتو شي حاجة مرحبا والف مرحبا. نتمنى الفيديو كان نال الاعجاب ديالكم، وادخلوا القنوات تيك توك، انستغرام، فيسبوك، يوتيوب، غادي نخلي لكم اسفل الفيديو.